السلام عليكم إخواني أخواتي، أجدد الترحاب بكم على قناتكم تلاي برمجة، القناة التعليمية التي تضمن لكم تعلم لغة البرمجة من الصفر حتى الإتقان. مع لي كونديسيون ولغة البرمجة السي كنشوفوا un autre exercice. Donc, écrire un programme qui lit une date au format 21/12/2021 et l'affiche sous la forme 21-décembre-2021. إذا غنطلبوا من ليتيليزاتور يسيزي لينا اون دات. أول شيء خاصنا بعدا نوجدوا ليتيليزاتور ان ماسك تسيزي فين غيسيزي هاد لا دات، باسكو لا دات خاصها تسيزا سو لا فورم ديال دات. إذا غيكون الماسك تسيزي جور موا اني، هادو لي 3 فاريابل اللي غادي نحتاجو 3 فاريابل دو تيب اونتي. الاولاني غادي نحطو فيه لا فالور لي سيزا ليتيليزاتور بور لو جور، الثانيه بور لو موا، لا فاريابل الثالثه غادي نحطو فيها لا فالور ديال لي سيزا ليتيليزاتور بور لاني. لهذا الغرض غادي نستعملوا لا فونكسيون سكان اف هي لا شين فورماتاج pourcentage d/%d/%d. هاد لي نومبر هادو اللي غادي نديرو في لا فونكسيون سكان اف غنقراوهم في لي 3 فاريابل جور موا اي اني. الفاريابل الاولى اللي غنخدموا عليها هي لا فاريابل جور. غنحتاجو اون كونديسيون. علاش؟ حيتاش لي جور كيبداو من 1 حتى 31. ليتيليزاتور الى سيزا من 1 حتى 9 غيسيزي ان سول شيفر، دونك غادي خصنا نزيدو ان زيرو اغوش، يعني باش لا دات تافيشا دون مانيير. باغ اكزومبل لو 1 غتافيشا 01 جونفيي، ما تافيشاش 1 جونفيي، تافيشا 01 جونفيي. دونك غادي نحتاجو ان تيست، اون كونديسيون. الا كانت لا فاريابل جور موان دو 10 inférieur à 10, donc il faut ajouter un 0 à gauche de la variable. La variable الثانية اللي هي le mois غادي خصنا نستعملوا فيها la structure de contrôle switch. علاش؟ باش كل حالة نعطيو الشهر بالحروف. مثلا إلا كان ليتيليزاتور طابا في la variable mois 1 donc print if janvier, elle tape pas 2 print if février, ainsi de suite jusqu'à elle tape pas 12 donc print if décembre. بالنسبه ل troisième variable غنحطوها كما هي، حيتاش غادي يسيزي لاني باغ اكزومبل 2021 هي اللي غادي تتحط، غير هي غادي نسبقوها ولا غادي نديرو قبل منها اغوش ان تيغي، حيتاش في ليكزيرسيس طالب ان تيغي entre décembre entre le mois en lettres et l'année. في هذا التمرين قلنا غادي نحتاجو 3 فاريابل دو تيب اونتي jour mois et la variable année كلهم دو تيب اونتي. اول حاجه غادي نطلبوا ليتيليزاتور يطابي لنا اون دات print if طابي ان دات، غنقولوا له دخلنا ان دات. وغادي نوبليجيو عليه يطابيها سو ان فورم، يعني غنقولوا له اكزومبل طابيها دو تيب 21/12/2021. دونك كنقول ليتيليزاتور باش يطابي لنا اون دات في هاد لا فورم هادي دو بوين ونديرو اونتي سلاش ان بور روتور على لين. غادي نقراو هاد لي 3 فاريابل اللي غادي يطابيهم ليتيليزاتور. دونك غادي يطابي لنا ليتيليزاتور 3 فاريابل، لا فاريابل جور، لا فاريابل موا، لا فاريابل اني. غادي يطابي 3 فالور اللي غادي نحطوهم في هاد لي 3 فاريابل. دونك ليتيليزاتور غادي يطابي 3 فالور، هادوك لي 3 فالور غنافيكتيوهم كل وحده غنافيكتيوها في اون فاريابل. دونك باش نقراوهم نديرو سكان اف. قلنا غادي نخدموا لا شين فورماتاج
pourcentage D, slash pourcent D, donc virgule, je connais les variables, l'adresse mémoire de la variable jour, l'adresse mémoire de la variable mois et l'adresse mémoire de la variable année. Point virgule. Donc l'utilisateur a 3 variables اللي كيكونوا لنا une date. حنا قريناهم بلا فونكسيون سكان اف وبهاد لا شين فورماتاج اللي درنا ما بين لي 3 فاريابل درنا دي سلاش. دونك هنا غادي نخدموا على لا فاريابل الاولانيه على جور. دونك قلنا غادي نخدموا اون كونديسيون if jour إلا كانت jour inférieur à 10. print if إلا كانت jour inférieur à 10 غادي يزيد un 0 à gauche. Donc غادي يزيد un 0 à gauche. Donc 0 نكتب 0 بحال هكا pourcent D parce que de type entier. وغادي يزيد un tiré à droite. Donc le tiré اللي غادي يدير لنا la séparation entre le jour et le mois. Donc virgule شنو هي la variable اللي بغينا هنا هي variable jour. Point virgule. Donc إلا كانت la variable jour inférieure à 10 غادي نزيدو 0 قبل la variable وغادي نزيدو un tiré après la variable pour باش نسيباريوها مع le mois. Donc else إلا كانت كبيرة على 10. دونك إلا كانت كبيرة على 10 ما غيدير والو غادي يافيشي لنا لا فاريابل جور ومن بعدها ان تيري ديال سيباراسيون. دونك نديرو ان بتي كوبي كولي حيدو هاد الزيرو. فوالا حنا دابا في هاد لوكا قلنا افيشي لو جور ما درناش اونتي سلاش ان باش ما يرجعش للسطر باش يكتب لنا في نفس السطر باش نحافظوا على الفورما. دونك غندوزو للدوزيام فاريابل اللي قلنا غادي نخدموها بسويتش موا حلو لي ديزاكولاد. دونك الكيز الاول كيز 1 دو بوين print if إلا l'utilisateur طابا في بلاصة لو موا 1 اش غيافيشي لينا جانفي. بوين فيرغول ما غيرجعش عاوتاني للسطر باش لاني غادي تجي في ميم لين بريك كيز 2 لو موا 2 février, point virgule, break, case 3, deux points, print if, mars, point virgule, oui. Même chose pour case 4. Print if avril. Je voulais copier-coller.
4 avril 5 et 6 juin 7 juillet 8 هنا out 9 10 et le dernier mois, c'est 12 décembre. Donc voilà. من بعد ما affiche لنا le mois, selon les cas, selon داكشي اللي طابا ليوتيليزاتور ما غيرجع للسطر ما والو. دابا غادي افيشي لنا لا دات. دونك غادي برينت اف ديريكت برينت اف باردون يمكن ما كتبانش مزيان جو سوي تري ديزولي. برينت اف ليسونسيال هي برينت اف تيري غنديرو ان تيري بورسون دي تيري اللي قلنا غادي سيباري لا دات مع لو موا فيرغول اني point virgule. Donc print if tiré اللي غيسيباري لنا لو موا مع l'année pourcent d parce que de type entier virgule année, la variable année, point virgule. Donc je vais exécuter switch. Voilà. Taper une date, exemple 21/12/2021. On a fait maintenant le 12/01/2022. 12 janvier 2022. 12 janvier 2022. Un autre exemple. 15 8 2000. 15 août 2000. إخواني أخواتي، جزيل الشكر لكم على المتابعة وعلى الوفاء. لقاؤنا يتجدد في حصة مقبلة إن شاء الله. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله، إلى اللقاء.